كتكون داير les écouteurs وقاطع، واش ما عمرها وقعت ليك؟ وقعت ليا. بقاو حاضرين مع الطوموبيل بحال ما هكا وكيجري. انت من كازا؟ ان شاء الله. ان شاء الله. ديما كدوز من هذه المنطقة؟ ان شاء الله. يكون المحيط ديال التلميذ يشتغل على السلامة الطرقيه، التلميذ يكون محصن. شارك معنا في التحدي وخليك رد البال، ما تجاوبش اه وما تجاوبش لا. انت من كازا؟ ماشي من كازا. انت من مدينة كازا؟ لا. انت عارف باللي حاليا هي المرحلة التجريبية ديال الترامواي؟ عارف. استعملتي الترامواي ولا مازال؟ Plusieurs fois. وشنو في نظرك الخروقات اللي كيقوموا بها بعض المواطنين؟ صحاب المواطر، صحاب بيكالات كيدوزو من هنا داما بحال هادو الدراري ما كيديروش ال casque، بزاف ديال الحوايج. Pas mal de fois الناس كيقطعوا بالطوموبيلات، بالماطر، بالبيكالات. عارف باللي كاينه غرامة ماليه بالنسبة للناس اللي ما كيحترموش قانون السير على المنصة؟ ما كنتش عارف الصراحة، mais هي في راسي دابا. انت من كازا؟ من كازا. ديما كدوز من هاد الطريق هادي؟ عادي. المشكل ديال ال transport اللي كان في كازا سهلوا بزاف الترامواي. وكتشوف بلي الثمن مناسب؟ الثمن جد مناسب. الترامواي باش كيمشي باين طاقة؟ كيمشي بالطاقة ال électrique. الاسبقيه لمن خصنا نعطيوها، للترامواي ولا للراجلين؟ لا الترام. الترامواي. انت يا صايق وصلتي لل croisement، الاسبقيه لمن غتعطيها؟ Bien sûr الترامواي الا كان جاي، وراه عندنا des feux signalisation اللي كيبينوا هادشي حتى هو. كنتمنى ان كاع الناس يحترموا الترامواي ويحترموا القوانين اللي محطوطين ديالو، لان الحفاظ هو اساس الاستمرارية. نحافظوا على الترامواي ديالنا ونردوا بالنا من اجل سلامتنا. وحنا كنستقبلوا الخطوط الجديدة ديال الترامواي، ما نمشيوش وما نسوقوش فوق المنصة الخاصة بالترامواي، نستعملوا ممرات الراجلين، نحترموا اسبقيه الترامواي في المدارات.